نتكلموا على هاد الحالات اللي كنستمعوا بهم كل نهار، هما الحالات ديال التخلي ديال الاطفال في الشوارع. اخر حاله هي حاله ديال الطفل اللي الرضيع اللي تحط في خنيفره ونهشوه الكلاب. هذه زعما هاد الحاله، هاد الوضعيه هذه زعما سيئه بزاف، وكنرفضوها على اساس انهم ما يتخلاوش على ولادهم. عندنا برنامج اللي هو فيه تكوين، فيه الايواء، كتجي عندنا البنت حامله ب 8 شهور 9 شهور كنحضنوها، كتبقى معنا مده ديال حتى لسنتين، وفي خلال هاد السنتين كيكون عندها تكوين ثم متابعه، ثم المتابعه في العمل كنساعدوها انها تلقى الخدمه. طبعا ان هاد المراه ملي كتولد ما عارفاش فين غتمشي، ما عندهاش فين عند من غتكون، يستحيل انها ترجع عند الاسره ديالها. اش غادي تخمم بالنسبه ليها؟ شنو هو الحل اللي غادي يبان ليها؟ الحل الوحيد اللي كيبان ليها تعطيه وتمشي. وفي اي ظرف الا ما لقاتش من تعطيه في يديه راه غادي تحطو في الشارع وغادي تمشي. عدد ديال اللي كيتخلى، ما عندنا شي احصاء اللي هو رسمي وزعما صحيح ودقيق. كيقولوا ان كاينه 300 حاله في الدار البيضاء سنويه، ماشي يوميه، سنويه، كل عام كيكون 300 حاله اللي كترمى في الشارع. داكو كان كيتكلموا على واحد العدد ديال 24 متخلى عنه في اليوم في المغرب كامل. يقدر يكون صحيح، يقدر يكون خاطئ، ولكن حنا ولاو تكون غير حاله وحده ما خصهاش تكون. البنت كتجي خايفه انها تعتقل، ان ملي تمشي دير باش دير طلب، كاين الحالات اللي ما عارفينش اش خصهم يديروا. وملي كتقول لك انا الا مشيت غداوني غنمشيو يديوني للبوليس، غنمشي اولا غيفضحوني مع دارنا، دارهم ما عارفينش، وثاني حاجه غنمشي للحبس. وهذا راه كاين قانون، بصح كاين قانون ديال التخلي كاين، وكاين قانون كاين الفصل 490 اللي كيجرم العلاقات خارج اطار الزواج. اذا هادو كلهم عوامل اللي كيجعلوا ان هاد البنت تخاف وما تمشيش. اغلبيه ديال الحالات اللي كيتوافدوا على الجمعيه هما شابات صغار مراهقات ما بين 18 سنه 19 سنه. هنا كاين غياب التربيه الجنسيه في البرامج ديال التعليم وعند الاسره وكذلك. من ضمن الحلول اللي خصهم يديروا هو التربيه الجنسيه، الام او العائله انها تعلم وليداتها بنت او ولد، لان حتى الولد راه المسؤوليه ديالو. شكون اللي دارنا هاد الطفل هذا؟ راه ناتج عن علاقه ديال جوج الناس، البنت حنا هاد البنت حصلت في يديها هاد الطفل، اما الولد ما باينش وما كنهضروش عليه. راه حتى هو عنده مسؤوليه كبيره، وعائلته حتى هي مسؤوله على هادشي اللي كيديروا. انايا كنت مصاحبه معاه همين وانا معاه، كنا موعدين بالزواج. فاش عرفت راسي بلي حامله عندي شهرين قال لي لا بلي هو ماشي ولدو، وتخلى علينا ومشى على برا وخلاني وانا حامله بشهرين، وما عرفتش شنو ندير. بقيت جالسه مع دارنا، فاش عرفت راسي بداش كدب عليا كرشي وما بغيتش دارنا يشوفوني، خويت دارنا وجيت لك لهاد الجمعيه الانصاف. في الاول فاش جيت تقيت النوم كنتش باغي ندير التخلي مورا ما نولد باش تمشي لدارنا، ولكن فاش جلست مع المؤطرين ديالها ودواو معايا وفهموني صافي ولدت. وفاش تولي نهار الاول ما بقيتش قديت نتخلى عليه، حيت اصلا في الجمعيه اني موفرين لينا كلشي، داكشي اللي خاصنا، كيديرونا فورماسيون، كيقريونا، كيعطيونا داكشي اللي خاص البيبي ديالنا. ومن بعد فاش غنخرجوا من هنا يعني هما غيعطيونا باش نكريو وغيخدمونا وشحال من حاجه، يعني الظروف العيش غيوفرهم لينا مزيان وباش ما نتخلاوش على ولادنا وما نلوحوهمش في الزنقه. عندي 18 عام، ساكنه في المحمديه، كنت هربت من دارنا وزعموني البنات صحاباتي وهادي صافي، ومشيت لواحد الدار هي في تلاقيت مع بابات بنتي وطمعني قال لي انت محدك هربانه تقدر تمشي معايا الوالده ديالي وندخلوك لداركم، منها ندخلوك ومنها غادي نتزوج بيك. يعني انا ملي قلت بحال هكاك قلت حسن بلا ما نبقى زيد على دارنا بالمشاكل ديالي وداكشي، اللهم نتزوج ونخلي ونقص عليهم حتى المصروف ديالي صافي. ملي تاقت فيه وداكشي في الاخر ملي وقع المشكل مشاو خلاني الغد ليه، وبقيت كندور في الزناقي. ملي عرفت راسي حامله اضطريت نمشي طحن دجاج، كنت باغا ناكل وباغا نتاحر وداكشي. ماما اللي منعتني قالت لي انا ما نفوتكش، واخا درتي هادشي كامل قالت لي ما نفوتكش، وهي اللي بقات كتقلب معايا على الجمعيات حتى لقيت جمعيه انصاف
ودخلت ليها والحمد لله وفروا لي كاع داكشي المسائل اللي خاصيني ديالي وديال بنتي، حيت كنت في الاول باغي نتخلى على بنتي، كنت باغي نديها الخيريه، ولكن غير ولات ما بقيتش قادره نخليها ولفتها. المهم حنا هنا في ورشه ديال الحلاقه فين كياخذوا البنات الفورماسيون ديال الحلاقه اللي كتكون ما بين 3 شهور حتى 6 شهور تقريبا. كيستافدوا معنا البنات المقيمات اللي عندنا هنايا لي زانترن والبنات لي زيكسترن، ميم حتى البنات اللي ما معناش ما كاينينش معنا هنايا في سونتر اللي كيجيو من على برا حتى هما كيستافدوا وكيكونوا عندهم لي كور في لابريميدي. البنات اللي معنا هنا كتكون لا جورني كلها. المهم حنا كنحاولوا ما امكن في هاد ما بين 3 موا و 6 موا كنحاولوا ما امكن نعطيهم بزاف ديال حيت كيف ما معروف لاكوافير خصك واحد القليله واحد 12 شهر، ما حنا كنديروا مجهود كبير باش في هاد 6 شهور تقريبا نعطيهم كاع داكشي اللي ياهلهم باش يقدروا يخدموا ويمشيوا للصالونات، وعلاش لا من هنا للقدام يديروا صالونات ديالهم هما، بروجيات ديالهم هما. يا او ماروك il n'y a pas de poursuite pénale ou judiciaire pour les mamans qui abandonnent leurs enfants. Il y a une procédure spécifique pour les abandons d'enfants qui est mise en œuvre dans le cadre des pouvoirs du procureur du roi. Et donc toute personne qui abandonne ou qui souhaite abandonner son enfant peut le faire dans le cadre de cette procédure-là. Et naturellement, contrairement à ce que les gens peuvent penser, il n'y a pas de poursuite judiciaire. On ne va pas être emprisonné simplement parce qu'on abandonne un enfant dans le cadre de ces procédures et en informant les autorités. Par contre, quand on abandonne un enfant de manière sauvage, dans la rue par exemple, sans suivre cette procédure et sans agir dans le cadre de cette loi sur les enfants abandonnés, on risque des poursuites pénales. Si jamais l'enfant est blessé ou qu'il décède, il peut y avoir des poursuites pour homicide involontaire, pour blessure et violence involontaire. Donc il y a là en réalité des situations où des peines d'emprisonnement sont encourues quand il y a un abandon qui est fait comme ça de manière sauvage. Par contre, quand c'est effectué, comme je l'indiquais, dans le cadre de la procédure de la loi sur les abandons, sur les enfants abandonnés, il n'y a absolument aucun risque, aucune poursuite. On n'est pas dans un pays qui va se soucier de l'origine de l'enfant, est-ce qu'il est issu d'une relation sexuelle hors mariage ou non, pour ensuite déclencher un certain nombre de sanctions. Ça n'existe pas, c'est une rumeur ou un préjugé, mais légalement, ce n'est pas la manière dont l'administration ou les tribunaux au Maroc fonctionnent. Donc on peut, aujourd'hui, au Maroc, en 2019, pour des raisons qui appartiennent à la mère, abandonner un enfant dans un cadre tout à fait sécurisé et sécurisant pour l'enfant et pour la mère. Donc il n'y a véritablement pas de crainte à avoir de ce point de vue-là.